إذا الشمس كورت جب سور جلدي جاء. وإذا النجوم انكدرت أور جب ستار بنور نجاء. وإذا الجبال سيرت جب للأجاء. وإذا العشار عطلت جب قيمة حامل أن ودجاء. وإذا الوحوش حشرت أور جن جانور أوجاء. وإذا البحار سجرت سمندر بدجاء. وإذا النفوس زوجت جاني وجو جو أرديجو. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت زند دفن ألسي وجاء سجر من قتل. وإذا الصحف نشرت أعمال نام والدجاء. وإذا السماء كشطت أسمان آل أتار دجاء. وإذا الجحيم سعرت إنم بدجي. وإذا الجنة أزلفت جنة قارب لا إجيب. علمت نفس ما أحضرت وجنجن لإلاء. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس جانوال للرغاء بن جانوال ترو قسم آتاو. والليل إذا عسعس أوررت جبو جانل. والصبح إذا تنفس أور سطح جبو سنسل. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين عزة والرسول لا أولام كوت ولا أمان الدار. وما صاحبكم بمجنون تمرارا سوت دوانا. ولقد رآه بالأفق المبين إنني أسروشا أفق نردع. وما هو على الغيب بضنين وغضبتان أنبفل. وما هو بقول شيطان رجيم شيطان مردود لام. فأين تذهبون توتم أجاروا. إن هو إلا ذكر للعالمين تو تمام جنو النصحت. لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله جو سدرسترنا آتم. ما جو